السلف الصالح الذين رباهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلف الصالح الذين رضي الله عنهم سبحانه وتعالى، الذين عدلهم الله سبحانه وتعالى، الذين مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو راض عنهم. السلف الصالح صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم من بعد الصحابة يقاس بالصحابة، فمن سار على نهج الصحابة فهو من السلف الصالح، ومن خالف نهج الصحابة فليس من السلف الصالح. ولذلك سادات التابعين من السلف الصالح لأنهم ساروا على نهج صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأئمة الأربعة من السلف الصالح لأنهم ساروا على نهج صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن الأصل في السلف صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكل صحابي من صحابة رسولنا صلى الله عليه وسلم سلف لنا، سلف صالح. ثم من جاء بعد الصحابة نزنهم بالصحابة رضوان الله عليهم، فمن كان على نهج الصحابة فهو من السلف الصالح رضوان الله عليهم، ومن خالف نهج الصحابة فليس من السلف الصالح وإن كان في الأزمان المتقدمة. فهذا ضابط مهم جدا يضبط لنا السلف الصالح رضوان الله عليهم. وهل قول أنا سلفي قول صحيح؟ قول أنا سلفي اعتزاء إلى السلف وانتساب إلى السلف، والانتساب إلى السلف شرف، والانتساب إلى السلف فخر، بس بشرط الصدق. فكون الإنسان ينتسب إلى السلف الصالح رضوان الله عليهم في دينه هذا شرف ما بعده شرف. فقول الإنسان أنا سلفي عند يعني اختلاط الأمور حتى يتميز عن غيره، هذا أمر مطلوب. لأنك إذا قلت أنا مسلم فالتكفيري يقول أنا مسلم، والإخواني يقول أنا مسلم، والسروري يقول أنا مسلم، والجهمي يقول أنا مسلم، فأنت تقول أنا سلفي، يعني أنا لا أتبع كل هذه النحل، أنا أتبع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنا على عقيدة صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنا على منهج صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقول هذا عند اختلاط الأمور أمر مطلوب، هذا شرف وهذا فخر أن يوفق الله العبد في ظل هذه الانحرافات التي حوله إلى أن ينتسب إلى سلف الأمة وإلى صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا شرف عظيم.